مساء الخير ومرحبا بكم بفيديو جديد على القناة. قضيتنا اليوم هي قضية غامضة جدا، سنحاول حل لغزها معا، لكن قبل أن نبدأ لا تنسوا الاشتراك بالقناة ولايك للفيديو، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. والآن لنتعرف على تفاصيل القضية. قضيتنا اليوم هي قصة إليزابيث سالغادو. ولدت سنة 1988 بالسادس من شهر نوفمبر. أصولها من المكسيك، حيث كانت تعيش مع أسرتها، والدتها ليبرتاد ووالدها خوليو، وكانت لديها 6 إخوة. كانوا فعلا أسرة كبيرة تتكون من 9 أفراد. كانت إليزابيث مقربة جدا من إخوتها، وكانت فتاة مجتهدة تحصل على علامات جيدة. وعندما حصلت على شهادة من الجامعة، كان من المفترض أن تكمل دراستها للحصول على شهادة الماجستير، لكنها قررت أن تأخذ استراحة لمدة سنة لتركز فيها على نشر ديانتها. كانت إليزابيث هي وعائلتها ينتمون إلى ديانة المورمون، وهي جزء من الديانة المسيحية. كانت عضواً من الكنيسة، تشارك بالحملات التي يقومون بها للتعريف عن ديانتهم. وخلال هذه السنة التي قررت فيها أن تأخذها كاستراحة، كانت تريد السفر إلى الولايات المتحدة الأمريكية لأجل تعلم اللغة الإنجليزية، وفي نفس الوقت تعرف الناس هناك على ديانة المورمون. في البداية كانت العائلة معارضة للفكرة، لأن إليزابيث كانت لا تجيد التكلم باللغة الإنجليزية. كذلك كيف ستستطيع العيش لوحدها ببلد أجنبي؟ لكن كان لدى والدتها أخوين يعيشان بولاية يوتا بأمريكا. أخبرتها والدتها: إذا كنت ستذهبين إلى أمريكا، على الأقل يجب عليك العيش بيوتا قرب العائلة. وفعلا هذا ما حصل. سنة 2015 حصلت إليزابيث على تأشيرة وانتقلت إلى ولاية يوتا، وهناك حين التقت بخاليها روزنبرغ ورودي، لكنها لم تنتقل للعيش معهما. انتقلت إلى مجمع سكني قرب مدرستها لتعلم اللغة الإنجليزية. استأجرت شقة رفقة 3 فتيات، وكانت تذهب عدة مرات إلى الكنيسة، حيث تعرفت على مجموعة من الأصدقاء الجدد. كان ماثيو واحدا منهم. كانا قد أصبحا صديقين مقربين، رغم أن إليزابيث كانت تجد صعوبة في التواصل معه بحكم اللغة. كذلك حصلت على عمل بمطعم مكسيكي كنادلة. رغم أن إليزابيث كانت بعيدة عن عائلتها، إلا أنها كانت دائما تتواصل معهم. كانت سعيدة بتواجدها بأمريكا. تقول العائلة أنها كانت لا تصدق تواجدها هناك، لأنه كان بالنسبة لها حلما قد تحقق. لكن هذا الحلم سيصبح كابوسا بال16 من شهر أبريل سنة 2015. ككل يوم كانت إليزابيث قد أنهت دراستها على 1:30 مساء، وبما أنها لم تكن تملك سيارة، كانت في أغلب الأحيان تتمشى فقط، بحكم أن المجمع السكني الذي كانت تقطن به كان غير بعيد عن عملها أو مدرستها. وعندما كانت تحتاج للذهاب إلى المتجر لتبتاع أغراضها، كان خالها رودي يساعدها، حيث يقلها بسيارته ثم يعيدها إلى شقتها. وبهذا اليوم بالضبط كانت على موعد مع خالها ليقلها إلى المتجر. وخلال عودتها مشيا من المدرسة، أرسلت لها إحدى أخواتها رسالة نصية أخبرتها فيها عما تفعله ذلك اليوم. أجابت إليزابيث قائلة: لقد غادرت المدرسة للتو. لكن أختها كانت مستغربة من الرسالة النصية التي كانت غير عادتها، وهي الإجابة بجمل قصيرة. أرسلت لها رسالة أخرى، لكن إليزابيث
لم تجب هذه المرة. هنا حين بدأت تقلق العائلة، حاولوا الاتصال بها لعدة مرات لكن بدون جدوى. مرت ساعات إلى حين وصول الساعة 5 وهو وقت موعد إليزابيث مع خالها. كان رودي قد وصل إلى المجمع السكني، أرسل لها رسالة نصية يقول فيها أنه بالخارج، لكنه لم يتلقى إجابة من إليزابيث. قرر الصعود إلى شقتها، طرق الباب عدة مرات لكن لا أحد يجيب. ظن أنها ربما ذهبت إلى المتجر، فقرر الذهاب للبحث عنها هناك لكنه لم يجدها. ذهب كذلك إلى المطعم الذي تعمل به، أخبروه أنها ليست هناك. هنا حين بدأ يقلق، لكنه ظن أنه ربما خرجت رفقة أصدقائها من الكنيسة ونسيت موعدها معها. باليوم الموالي 17 من شهر أبريل من نفس السنة، استيقظت والدة إليزابيث على أمل أنها ستجد رسالة نصية من ابنتها كعادتها كل صباح، لكن لا توجد رسالة نصية من إليزابيث. هنا حين قلقت والدتها، اتصلت بأخيها وأخبرته أن يبحث عنها. عاد إلى شقتها حيث وجد هذه المرة رفقائها بالسكن. أخبروه أنهم لم يروا إليزابيث منذ البارحة، يعني منذ أن خرجت من المدرسة على الساعة 1:30 مساء. فقرر هو وروزنبرغ الاتصال بالشرطة للإبلاغ عن شخص مفقود. للأسف عندما اتجهوا للشرطة لم يأخذوا طلبهم على محمل الجد، وأخبروهم أن إليزابيث ليست مفقودة، ربما ذهبت برحلة ولا تريد إخبار أحد بذلك. لكن خال إليزابيث أصر أن يبدأوا البحث عنها، واستطاع إقناع رجل شرطة بالتحقيق بالقضية اسمه دارين. ذهب لتفتيش شقة إليزابيث، وجد بطاقتها الشخصية والبنكية، جواز سفرها وكل ملابسها، يعني أنها لم تسافر. هنا حين بدأ المحقق يشك بالقضية. حاولوا تعقب هاتفها لكنهم لم يتمكنوا من ذلك لأنه كان غير مشغل. وخلال هذا الوقت كان والدا إليزابيث يحاولان الحصول على تأشيرة إلى الولايات الأمريكية المتحدة للمساعدة في البحث عن ابنتهم. كان رودي وروزنبرغ يفعلان ما في وسعهما لمساعدة الشرطة. هنا حين تذكر رودي أن إليزابيث سبق أن أخبرته عن زميل لها بالدراسة كان دائما يطلب منها مواعدته، لكنها كانت ترفض في كل مرة، وهذا كان يغضبه كثيرا. لكن عندما استجوبته الشرطة فتشت شقته وسيارته ثم هاتفه، لم يجدوا أي شيء، كما أنه كانت لديه حجة غياب قوية وقت اختفاء إليزابيث، لذلك تم استبعاده من القضية. قررت الشرطة البحث بكاميرا المراقبة بالطريق التي تسلكها إليزابيث كل يوم، لكن للأسف من سوء الحظ أن كاميرات المراقبة لم تكن تعمل، حتى أنهم لم يستطيعوا الحصول على أي شهود قد رأوا إليزابيث رغم أنها قد اختفت بوضح النهار. اجتمع مجموعة من الأشخاص لتنظيم رحلات بحث عن إليزابيث، لكن كانت القضية صعبة جدا لأنه لا يوجد مسرح جريمة أو شهود، حتى كاميرات المراقبة لم تلتقط شيئا. وأخيرا استطاعت عائلة إليزابيث الحصول على تأشيرة وذهبوا للمساعدة بالبحث. إلى هنا كانت الشرطة بدأت تشك بخال إليزابيث رودي، لأنه كان على موعد معها بذلك اليوم بالضبط، لكن عندما أجروا له فحصا لكشف الكذب استطاع اجتيازه. وبعد مرور 3 سنوات على اختفاء إليزابيث، وبالضبط 18 من شهر مايو من سنة 2018 على الساعة 9 صباحا، تلقت الشرطة اتصالا من رجل ما يقول أنه وجد بقايا بشرية. كان هذا الرجل بنزهة لغرض التخييم، وخلال تفتيشه عن مكان لنصب خيمته وجد البقايا البشرية، وخلال فحصها تبين أنها تعود لإليزابيث سالغادو.
والمكان الذي عثر عليها به كان بعيداً بعض الشيء عن مكان اختفائها. هذا يعني أنها لا يمكن أن تذهب مشياً إلى هناك، أقلها شخص ما بسيارته. عندما علمت عائلتها بالخبر صدموا، خاصة والدتها، لأنها كانت الوحيدة التي ظلت بأمريكا لمدة أطول، بينما كان كل باقي أفراد الأسرة قد عادوا إلى المكسيك. ونظراً للحالة التي كانت عليها بقايا الجثة، لم يستطيعوا تحديد سبب الوفاة. لكن سنة 2019 استأجرت العائلة محققاً خاصاً. عندما فتش مكان العثور على إليزابيث بكاشف للمعادن، وجد قرشاً يعود لسنة 2006. وعندما تم فحصه تبين أنه يحمل حمضاً نووي لذكر. يقول المحقق أنه ربما هذا الشخص قد أوقع هذا القرش عندما كان يدفن إليزابيث. لكن للأسف، بما أن المحقق يعمل مع منظمة للقضايا الباردة والتي تنتمي للقطاع الخاص، لا يملكون الموارد الكافية والتقنيات المتقدمة للبحث عن تطابق للحمض النووي. ومنذ سنة 2015 ليس هناك تحديثات للقضية، كل ما يوجد هو نظريات الشرطة، وهي كالتالي: يقولون أن إليزابيث قد ركبت سيارة شخص ما تعرفه جيداً، عرض عليها أن يوصلها إلى شقتها. ومجموعة من الأشخاص يشكون أن ماثيو صديقها من الكنيسة له علاقة باختفائها، لأنه كان يبتسم في مجموعة من المقابلات معها ولم تكن تظهر عليه أي علامات حزن. وبالنسبة للعائلة، لا زالوا يجمعون التبرعات للقيام بالتحليل للحمض النووي. وإلى هنا تكون قد انتهت قصتنا، في انتظار تحليلاتكم. هل ماثيو فعلا مسؤول عن اختفاء إليزابيث؟ وهل ذلك القرش يمكن أن يحل القضية إذا وجد تطابق للحمض النووي؟ أتمنى أن تخبروني بآرائكم بالتعليقات، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة ولايك. وإلى الفيديو القادم، مع السلامة.